Bonjour tout le monde. Donc, on commence le chapitre 4, processus. Puis, 4 parties, donc présentation, gestion, signaux et nice. Le chapitre révèle la partie présentation, تعرفوا فيها برشا حاجات puisque قريتوا matière اسمها système d'exploitation, donc تعرفوا شو معناها processus, شنو نعملوا بهم, شنو هما les étapes نتاع les processus, etc. أنواعهم, mais quand même نعملوا un petit rappel. Donc, un utilisateur il va lancer une commande, un processus يتخلق وراها هو اللي باش يعمل l'exécution. وأنا هنا علاش قلت une commande externe quand un utilisateur demande l'exécution d'une commande externe. على خاطر في Linux ثم des commandes externes ثم des commandes internes ولا نسميوهم built-in shell commands معناها des commandes intégrées في وسط الشيل. هذوما ما يستحقوش ان بروسيسوس كيما مثلا لا كوموند ايكو الياس سي دي سيت هيلب هيستوري هذوما دي كوموند اكسبورت بي دبليو دي ريد هذوما كل دي كوموند احنا خدمنا بهم قبل هذوما سو سون دي built-in shell commands des commandes internes au shell et elles n'ont pas besoin de processus pour être exécutées. باش نجمو تعرفوا اون كوموند نجمو تلقاو سور انترنت الليسته الكل ما عطيتكم انا ذوما لي كوموند اللي ديجا تعرفوهم قبل ديجا اليوم باش نخدموا دي كوموند كيما الكيل جوبز بي جي اف جي هذوما زاده كيف انترن ما يستحقوش بروسيسوس البقيه الكل كدبليو في سي الهاد التيل اكسيتيرا هذوكم اكسترن دونك يستحقوا البروسيسوس بور ليكزيكسيون باش نجموا تعرفوا انت اون كوموند اسكو هي بيلت ان شيل والا اكسترن فما كوموند تايب تي واي بي او تي واي بي او تايب اسباس تكتب الكوموند اللي حاجتك بها مثلا تايب ls تايب sort انتري يقول لك اسكو هي بيلت ان شيل انترن والا اكسترن او شيل باهي فما دي بروسيسوس اللي فيهم دي سو بروسيسوس ils ont besoin de sous-tâches donc تحت منهم peut être composé ضمن تصور شفتوهم في السيستم d'exploitation اللي نسميوهم دي processus légers والا دي threads donc lightweight process نقراو كلمة LWP c'est pour lightweight process اللي هما دي threads دي processus légers والا دي sous-processus تحت un processus. بالنسبة للتيب دو بروسيسوس ثم لي بروسيسوس دي زوتيليزاتور اللي احنا توا قاعدين نخدموا بهم احنا كي نكتب كوموند اكسترن ديما باش نعاود نقولها راهو فهمتوها الفكرة مي باش نقول جينيرالمون توا اون كوموند دونك كوموند pour exécuter ثم un processus lancé par un utilisateur donc ثم processus utilisateur initié par un utilisateur via une commande وثم des processus de type particulier اللي هما لي ديمون باش نشوفوهم اكثر ان شاء الله الاختي 3 نخدموا بهم اكثر لي ديمون سي ان بروسيسوس هو كيما اللي نعرفوهم جوست ماهوش لانسي بار ان utilisateur مي il est lancé وقت الديماراج نتاع السيستم وما يوفى كان بعد وقت لاغي دو سيستم خاطر بروسيسوس utilisateur نعرفوهم utilisateur الاولاني النوع الاولاني يكمل الاكزيكسيون تاع الكوموند يمشي على روحه صاي ما يقعدش البروسيسوس يخدم ما يقعدش جوست يكمل l'exécution هكا il sera terminé par contre démon يقعد ديما يدور ديما on écoute un processus on écoute ونستعملوهم جينيرالمون فين هذا يقعد en arrière plan في المود كليون سيرفور انتوما ريزو منعرفش كي بديتو تقراو في لي سيرفور اكسيتيرا دونك نقول سيرفور اف تي بي اتش تي تي بي اكسيتيرا ديما وراه فما ان ديمون اف تي بي دي دايما HTTPD etc DNS كلهم donc les services هذوما الكل وراهم ان ديمون ان بروسيسوس يبدا يتلانسا وقت الديماراج وبعد ما يقعد اون ايكوت فماشي اون روكيت جايه باش ينجم يجاوب عليها دونك تجي اون روكيت يرجع اون ريبونس وبعد يقعد اون ايكوت وقت اللي نسكر السيستم سي نورمال الديمون باش يمشي على روحه عندنا البروسيسوس دو نوايو دونك اون فيت كيما لي ديمون زاد كيف ماناش احنا اللي نسيو فيهم جوست متابعين الكيرنل النوايو نتاع السيستم ديكسبلوطاسيون sauf que c'est plus puissant صحيح c'est normal تابعين النوايو دونك عنده accès للستركتور دو دوني دو نوايو sauf que c'est moins flexible
دونك كل واحد هو ديستيني لحاجة، راه واحد تابع النويو دو سيستيم، l'accès aux structures de données du système, du noyau du système, et le démon c'est en mode généralement en mode client-serveur, en mode écoute d'une requête باش يرجع هو réponse. علاش قلنا moins flexible؟ على خاطر تشوفوا زاد ان شاء الله العام الجاي ولا كان عندكم ما عرفتش انا ماتير ادمنستراسيون ريزو شنو باش تقراو فيها، مي لي سيرفور كي نقول انا وراه ان ديمون، كل ديمون عنده ان فيشي دو كونفيغوراسيون بالطبيعه موجود تحت سلاش او تي سي. تورينا نعرفوا الاو تي سي هو الريبرتوار اللي فيه لي فيشي دو كونفيغوراسيون اي كومبري نتاع لي ديمون. دونك عنده ان فيشي تحت سلاش او تي سي كي تحب تبدل انت بارامتراج مثلا نومبر دو روكيت، دونك كل سيرفيس شنو هو البارامتراج نتاعو. كي تحب تبدل حاجه في الفيشي دو كونفيغوراسيون نتاع الديمون اوترومون دي نتاع السيرفيس، تدخل للفيشي تبدل فيه بالطبيعه تكون ادمنستراتور، تدخل الفيشي تبدل شنو اللي باش تبدل بارامتراج نتاعك كونتر فو سوفغاردي فو فيرمي لو فيشي. باش ينجم السيرفور ولا الديمون يشوف الموديفيكاسيون هذيا لازم يعمل ريستارت دونك للسيرفيس باش ينجم يشوف لا موديفيكاسيون اللي انت عملتها في الفيشي دو كونفيغوراسيون. دونك كوم جاتنا في ريستارت ماهيش حاجه صعيبه ياسر. باغ كونتر في لي بروسيسوس دو نوايو ماهوش كيف سي ماهوش ان فيشي باش نبدلو، اقل حاجه انا نبدلها لازمني نعمل ريكومبيلاسيون دو نوايو من اول وجديد. دونك هذاك علاش قلنا موان فليكسيبل. باهي بالنسبه توا لي برينسيبو اتريبيو دي بروسيسوس كيما شفنا لي زوتيليزاتور شنو هو لي زوتيليزاتور عندهم دي اتريبيو اللي هما موجودين في سلاش او تي سي سلاش باس دبليو دي، اللوجين، المود باس، اليو اي دي، جي اي دي، لو شيل دو كونيكسيون اكسيتيرا، الهوم دايركتوري نتاعو. كيف البروسيسوس عنده لي زاتريبيو نتاعو كي لو ديكريف اللي هما عندنا بي اي دي كيما يو اي دي ايدنتيفيون اونيك نتاع يوزر، بي اي دي سي ايدنتيفيون اونيك نتاع بروسيسوس. process identifier identifiant unique du processus. Donc كل processus un instant T في السيستم نتاعنا عنده identifiant unique اللي مش عند غيره. وسي لوجيك على خاطر ساعات ما احنا قلنا لو سيستيم اللي ملتي يوتيليزاتور، اذا كان احنا دو يوتيليزاتور مثلا لانسيو نفس الكوموند في نفس الوقت ولا لانسيو شير، خاطر الشير كيف عنده ان بي اي دي. دونك هنا عندنا دو كوموند عندهم نفس الاسم، دونك لازم نفرقوا بيناتهم بحاجه باش بالبي اي دي. البي بي اي دي سي لو بي اي دي دو بير، donc le processus père, c'est le PID du processus père, l'ancêtre de tous les processus ou le processus lancé وقت الديماراج نتاع السيستم هو init. donc ما عندوش père كيما وقت اللي قريتو في الام بي اي الستركتور نتاع الاربر فما الغاسين الاولانيه هذيك ما عندهاش père. donc هو سي init. init c'est le premier processus والبي اي دي نتاعو ما يتبدلش، البي اي دي نتاعو c'est égal à 1. Donc, c'est l'ancêtre de tous les processus. معناها كان ثما processus ما عنده orphelin مثلا بوه il a été terminé ولا حاجة، donc يقعد من غير père. شكون اللي باش يشد بلاصة البير نتاعو هو سي l'init. L'UID, c'est le compte, c'est l'UID de l'utilisateur auquel est associé le processus, autrement dit l'utilisateur qui a lancé. Donc GID, c'est le groupe auquel est associé le processus. Le nom de l'exécutable, اسم الcommande بيدها اللي وراها البروسيسوس. TTY le terminal de contrôle puisque c'est un système multi-user. Donc ينجموا يكونوا plusieurs utilisateurs حالين des sessions في فرد وقت. Donc كل واحد على un terminal على un TTY. Et l'état du processus اللي هو تعرفوه انتوما في السيستم d'exploitation. Le processus il transite par différents états من الكرياسيون تاعو jusqu'à sa mort. شوفوا quelques états ما حديتش الكل راهو معناها هذه c'est un petit rappel بالنسبة لي أنا. Donc running c'est R, c'est le processus il est actif en cours d'exécution. بلي سامحوني دقيقة برك.
Donc, runnable, donc processus est prêt à l'exécution. Donc, عنده les ressources الكل sauf le CPU. donc يستنى في السي بي يو. نرجع كيف قلنا من الاول بكل السيستم نتاعنا سي ملتي تاش. دونك ينجم يكون عندنا plusieurs processus lancés en même temps. فما ان اوردونونسور اللي تعرفوه في السيستم ديكسبلوطاسيون هو اللي يعطي لاتريبيو لو سي بي يو. دونك الكل بروسيسوس شوي. دونك هنا كيبدا عنده لي ريسورس كنقول معناها حاجته فيشي حاجته بامبريمونت. دونك وقتها ناقصو كان السي بي يو. دونك سي runnable sleeping donc processus endormi quand il a besoin d'une ressource actuellement disponible كما قلت donc fichier imprimante etc. كيبدا كي يكمل لي ريسورس الكل معناها حاضر للران دونك ça sera runnable كيما هوني. دونك terminé وقت البروسيسوس est terminé que ce soit هو كمل الخدمه نتاعو وكمل donc correctement sinon il reçoit un signal. réception d'un signal c'est partie وحده تنشوفوها. il reçoit un signal باش يوقفوا pour le terminer. l'état zombie c'est le processus donc يكمل l'exécution نتاعو ينظف donc les structures de données ينظف البيل نتاعو. mais ثم une table de processus فيها les processus lancés الكل. donc عنده slot هو في التابل هذيك. وقت اللي يكمل البروسيسوس البير نتاعو اللي حكينا عليه لو بروسيسوس بارون يفسخ له لونطري نتاعو من السلوت من التابل دو بروسيسوس. ساعات كي يبدا البير باغ اكزومبل بعثنا له ان سينيال كملناه دونك بور اون ريزون اون اوتر البير مشى على روحو سايي معناها البروسيسوس نا بلو دو بير. دونك فماش شكون باش ينحيلو السلوت نتاعو من التابل دو بروسيسوس. دونك وقتها نحكيو على بروسيسوس اون ايتا زومبي. Donc c'est entre la fin d'exécution du processus et la suppression de son entrée par son parent. Donc le partie l'année presque كما قلت لكم un rappel خاصة l'état هذا des processus. شنو هو البروسيسوس les threads bon يمكن شوية les types de processus يمكن شوية هوني les attributs فماش حاجات جديدة sinon c'est un petit rappel. نجيو توا للجيستيون. pour gérer les processus ثما commande معروفة برشا اللي هي الPS في الكونتكست نتاع البروسيسوس نستعملوها برشا. donc pour afficher les processus actifs donc نجمو نشوفوا les options نتاعها الكل ما حطيتهمش انا الكل. donc ثما l'option -a majuscule c'est tous les processus -a majuscule والا -e -a minuscule c'est tous les processus sauf ceux non rattachés à un terminal. donc هذاك الفرق ما بين A majuscule ou -e et -a minuscule. donc tous les processus y compris ceux non rattachés à un terminal. شو معناها non rattaché à un terminal؟ معناها كي تجي للTTY تلقى point d'interrogation. وشكون اللي ماهمش rattachés à un TTY؟ هما لي ديمون اللي حكيت عليهم انا قبيليكا والا اللي تابعين النوايو ماهمش لونسي من تيرمينال ماهمش لونسي باغ ان اوتيليزاتور. دونك هذوكم نلقاو بوين دانتيروغاسيون في التي تي يغريغ نتاعهم. دونك بالنسبه للبي اس -e ولا -a ماجوسكول يافيشيو الكل كو سو سوا غاتاشي ولا نون غاتاشي للتي تي يغريغ. -a مينيسكول جوست هاك شفتوني هذه بي اس -a سي نلقاو هني ان تي تي يغريغ ما نلقاوش بوين دانتيروغاسيون. بون انا جوست هذا لامبريمي كرون خديت اون بارتي لهنا كان تحت تلقاو بوين دانتيروغاسيون فتلقاو فما دي ليني اللي تي تي يغريغ فيها دي فالور. بالنسبه للون فورما نعرفوها المؤل دونك كيما ال اس -l minuscule c'est long format وهما فما برشا دي زوبسيون بور لي فورما. سي كوا فورما في الكونتكست هذايا مش كيما المؤل زدناها دوا داكسي وكحكايات. دونك هنا سي لي كولون كي ديفير. هنا لي كولون يعطيو دي انفورماسيون على لي بروسيسوس يو اي دي اللي شفناه هذايا ليتا البي اي دي بي اي دي ما كومش سونسي تعرفهم الكل راهو. التي تي يغريغ اللي شفناها قبيليكا لو طون الكوموند اللي وراها اكسيتيرا بريوريتي نايس باش نشوفوا من بعد فين بريوريتي والنايس حاسيلو فما بلوزيور كولون كي بوف اباريتر. شنو هما لي كولون اللي تحبوهم يظهروا؟ سي تو ديبون انتي والاوبسيون اللي استعملتها. دونك ثم انا هنا حطيت انتر بارونتيز انفيريور سي بور دير بي اس وحده من غير حتى اوبسيون تعطيك اقل نومبر دو كولون اقل انفورماسيون على الكوموند. البي اس -f تعطيك اكثر دي كولون بارابور للبي اس. بي اس -f ماجوسكول اكثر من -f مينيسكول واكثر وحده تعطي دي كولون اي دي انفورماسيون هي البي اس -l. دونك الاف باغ اكزومبل سي فول فورما.
فما commande أخرى qui permet d'afficher des informations على البروسيسوس mais c'est en temps réel. توا هوني البي اس entrée يعطيك وقت انت نزلت على l'entrée يعطيك شفما l'état نتاع لي بروسيسوس شكون لي بروسيسوس الموجودين et les informations نتاعهم وقت اللي نزلت على l'entrée. سي معناها الانفورماسيون هذه ماهيش قاعده تتبدل، سي فيكس سي فيجي. باغ كونتر كي نستعملوا لا كوموند توب انتري يجيك لهذايا يعطيك هنا من الاول انفورماسيون دوردر جينيرال، معناها قداش عندي من بروسيسوس وقداش قداش من واحد رانينغ سليبينغ ستوب زومبي اكسيتيرا. دونك انفورماسيون على لي بروسيسوس الكل بصفه عامه، قداش من ميموار يوتيليزي سواب اكسيتيرا. وهنا les informations على كل بروسيسوس وحده. Donc PID, user, priority, nice, virtuel, mémoire virtuelle, résiduelle, share, pourcentage de CPU, le state, pourcentage de mémoire, etc. La commande. Les informations اللي هوني هذوما c'est en temps réel. شمعنى معناها كل بورصة قاعدين يتبدلوا. كان ثم مثلا البورسنتاج نتاع السي بي يو استعملناها والا ايتا تبدلت والا. دونك هذوما كنجربوا التوب اونتري تلقاو البارتي هذه قاعده تتبدل. دونك اون طون ريال يعطيك انفورماسيون ديما ميزاجور، مش كيما البي اس وقت لونتري وكهو. دونك هذاك الفرق اللي بيناتهم. والتوب زادا بيرمي اوسي دونفوايي تنشوفوها من بعد لما حاله كي هنا l'exécution de commandes interactives d'une manière interactive. À part ان تافيشي لي بروسيسوس je peux lancer des commandes. فما وقت اللي هي قاعده تخدم كيما هكاك. دونك يعطيك في انفورماسيون ميزاجور تنجم تكتب ان ماجوسكول. Donc, il va classer les processus par PID. M, c'est classer les processus par rapport à l'utilisation mémoire. Mais l'istam, l'acte mémoire, le K, envoyer un signal à un processus. Texte K minuscule. Vous allez envoyer un message, un signal à un processus. Je vous dis un signal à un processus. بتبيعني كيف تكتب K minuscule باش يستناك باش يطلب من عندك le PID بتاع البروسيسوس اللي تحب تبعث له السينيال، وباش يطلب من عندك شنو السينيال اللي تحب تبعثه. R c'est pour changer la valeur de nice كيف هنا. دونك تشوفوا النايس وحدها زاده. دونك R minuscule يستناك اني هو البروسيسوس اللي تحب تبدل له الفالور دو نايس وشنو الفالور دو نايس الجديده اللي تحب تعطيها له. هنا مثلا Q minuscule c'est pour quitter. ماهمش الكل، عطيت اكثر حاجات واللي باش نشوفوهم احنا. دونك ابار انه يافيشي لك اون طون ريال ليتا نتاع لي بروسيسوس تنجموا فو لونسي دي كوموند زاده كيف. نجيو للجوبس. نعم مدام ربي عندي سؤال في السلايدز اللي فاتوا. مدام تاع كيفاش مثلا اكزامبل تاع كوموند ماهيش باغ ان يوتيليزاتور؟ لا ماهيش كوموند ما نجمش نحكي على اي بروسيسوس. ما نجمش ما تتراش خاطر انت هي اللي لونسي وقت الديماراج. انت ما عندك حتى علاقه بها طونك يوتيليزاتور، ما عندك حتى علاقه بها. هي تابعه ان سيرفيس كي اكتيفي. فما دي سيرفيس سي لادمينستراتور هو من يحدد لي سيرفيس. هذوما يقول لك سي ار تي 3 تفهمهم اكثر. فما دي سيرفيس ان مود مع كليون سيرفور يبدا هو يتلانسا السيرفيس كو سوا وقت الديماراج والا لانسي لادمينستراتور. دونك يقعد يخدم. فما اون كوموند سيرفيس تحط اسم السيرفيس تحط ستارت داكوغ، والا في السكريبت دو كونيكسيون تقول له انا هما لي سيرفيس اللي تحبهم يتلانسيو داكوغ. دونك هنا ماهوش اون كوموند نكتب كوموند انتري باش الديمون يتلانسا، سي با لا ميم شوز داكوغ. سي ان بروسيسوس ورا ان سيرفيس سي اوتر شوز داكوغ. كي نقدموا اكثر تزيدوا تفهموا دو كوا il s'agit. مي ماهيش كوموند كوموند بور لونسي لو سيرفيس، مي ماهيش كوموند دون لو سونس اللي نعرفوا احنا باش نعمل بها حاجه. سي بور لونسي ان سيرفيس. كي يتلانسا السيرفيس يتلانسا وراها ان ديمون، يقعد يدور الديمون على طول. دونك السيستم محلول يقعد يدور الديمون ان مود ايكوت. هذاك المطلوب هو من الكليون سيرفر. ما قريتو نساو بديتو تقراو هكا ولا السيرفر والكليون؟ لا مدام مازال. مازلتو باهي. ما وقتاش باش تقراوهم سامحني. باهي نعطيكم اكزامبل. باغ اكزامبل بدا عندنا ماشين عاديين كليون، وعندنا سيرفر تكون ماشين بويسونت بالطبيعه خاطر الناس الكل نبعثوا في دي روكيت لكل سيرفر. دونك لازم تكون اون ماشين بويسونت. لي كليون يكونوا با فورسيمون باش تكون ماشين قويه خاطر جوست باش تلانسي منها انت دي روكيت. مثلا انا حاجتي
DNS ما نعرفش كان فيك تقراو مثلا على الكونفرسيون ما بين ادريس اي بي نون اي نون ادريس اي بي نون دو ماشين كل ماشين عندها ادريس اي بي و نون احنا مانيش سونسي نحفظوا لي ادريس اي بي سي با كيما في التليفونات صعيب باش تحفظ اسم النومرو تاع التليفون دونك هذاك اش عندنا الكونتاكت سوفغاردي النيميرو ورا اسم سي كيف كيف دونك لي ماشين ما تنجمش تحفظ انت في ريزو كبير خاصنا كيبدا ريزو كبير لي زادريس اي بي نتاع كل ماشين دونك يبدا عندها اسم الماشين هذيك داكوغ دونك وقتها انت عندك ان سيرفور دي ان اس سيرفور اون ماشين بيسونت مسجلين فيها احنا لي كوريسبوندونس ما بين لي زادريس اي بي اي لي نون دي ماشين انا en tant que une machine client كي حاجتي بريزولوسيون دو نوم باش نكونتاكتي باغ اكزومبل اون ماشين نعرف اسمها دونك جوست جو مونسيون لو نون انت كي تبعث الروكيت للسيرفور دي ان اس il va faire هو الكوريسبوندونس يعطيك شنو هي لادريس اي بي ولا العكس تعطيه ادريس اي بي يعطيك نو كيف ان سيرفور اتش تي تي بي احنا لي باج اللي ناخذوا فيهم لي باج ويب فما ان سيرفور اتش تي تي بي تبعث له انت اون روكيت تقول له حاجتي بالباج الفلانيه هو يبعثها لك دونك كل سيرفور يخدم على ان نيميرو دو بور اكسيتيرا دونك هنا السيرفور الكليون ما يهمنيش فيهم ينجم يسكر اتو مومون الماشين نتاعو مي السيرفور لازم ديما يخدم كيف احنا كيف سيرفور ميل احنا كيفاش ديما اتو مومون فما عبد نص ساعتين نتاع الليل الاربعه نتاع الصباح الخمسه نتاع العشيه اللي هو اتو مومون وقت اللي حاجك باش تحل ادريس ايميل نتاعك باش تشوف شنو لي زيميل اللي يجيوك خاطر فما ان سيرفور ديما محلول كيف التليفون نتاعنا وقت اللي نعمل بارامتراج نتاع الوقت ونقولوا نحب دون مانيير اوتوماتيك الوقت نتاعي يتصلح سي غراس ا كوا سي غراس ا ان سيرفور اسمه ان تي بي نتاع الوقت هذا باش نشوفوه ان شاء الله عام جاي باش يصلح لنا الوقت هو دون مانيير اوتوماتيك السيرفور لازم ديما يدور اتو مومون محلول كي السبيطارات السبيطار لازم ديما يكون محلول باش الناس تمشيلو ان سيرفور لازم ديما يكون اون ايكوت يستنى في لي روكيت اللي باش يجيو من عند الكليون يبعث اون روكيت للسيرفور السيرفور يرجع له اون ريبونس دونك هذاك اش معناها كليون سيرفور بون بسطه خاطر سي با لوبجيكتيف شو بديتو تقراو في الريزو باسكو نتوما ريزو يعني اختي شنو لو ماتير اللي تقراو فيهم ان رابور ديريكت مع الريزو مادام السمستر الأولى قرينا انترودكسيون للريزو السمستر الثاني نقرا في الريزو لوكو و كا لي انفورماتيك مدام يبدو لي عفوا بون نورمالمون هذوما ان شاء الله تقراوهم العام الجاي ثما ماتير ادمينستراسيون ريزو كانت دوزيام سيمستر اختي 3 ما كنت قاري فيها انا كنت قاري فيها حكايه هذوما معناها الكليون عملنا برشا دي سيرفور دي ان اس عملنا نذكر سامبا بور لو بارتاج دو فيشي كي الاف تي بي حسيلو ما نعرفش نتوما واش تقراو العام الجاي مي نتصور من هنا الوقت تكونوا شفتوا باهي un processus نجيو للجوبس الجوبس ce sont des processus lancés en tâche de fond نعرفوا تو واش معناها en tâche de fond كي نجيو للكوموند نكتبوا اي à la fin طب ليه دوزيام اني ريزو في الانسات كونيكسيون نكتبوها هكا باهي Donc les commandes lancées en tâche de fond اللي يوفيو بالاي commercial donc هذوكم يتسميو jobs donc ce sont des processus mais puisque c'est lancé en tâche de fond نسميهم jobs donc هنا x eyes a عطاها un PID 6110 6111 شفتوا كل هكا هنا دو كوموند عندهم نفس الاسم
مي فرقنا بيناتهم بالبي اي دي سي اونيك. هنا جي اديت اي سي 1113 اكسيتيرا. دونك نعملوا بي اس يظهروا راهو اكس اي جي اديت لي جوبس يظهروا بي اس تعطيني لي بروسيسوس الكل معناها كو سو لونسي en avant-plan ولا en arrière-plan, en background ولا en foreground. Par contre كي نكتب لا كوموند جوبس انتري يعطيني جوست en arrière-plan. انا كي نحب نعرف انا في البي اس هذه اللي حطيتهم لي الكل اني ومنهم لونسي en tâche de fond نستعمل لا كوموند جوبس عطاني جوست اكس اي جي ديت اللي انا لانسيتهم بالاي. هنا اف جي لا كوموند اف جي ذي سي بيلت ان شيل كوموند كيف البي جي والجوبس. دونك اف جي بورسون 2 شفتوها هنا كي تعملوا جوبس يعطيكم نوامر اكس ايز الاولانيه كي ايتي لانسي نيميرو 1 اكس ايز الثانيه سي 2 جي اديت سي نيميرو 3. دونك نجموا تستعملوا هنا اف جي بورسون 2. Donc, c'est pour ramener la commande اللي هي lancée en arrière-plan ردها en foreground. نجمو تعملوا العكس نجمو ترجعوا. donc هنا هي lancée en background خاطر A خرجتها l'avant-plan donc FG رجعتها BG. donc هذه foreground background. pour 102 هنا عاونا donc jobs شفنا l'état هنا stopped en tant que background بعد رجعت running. هذه الكيل أبشوفوها توا mais c'est pour dire حتى الكيل نجمو نستعملوها كيف pour 103 الجوب ساكا terminated معناها انا وقفت جي terminé l'exécution نتاع جي ديت. دونك ليتا تبدل terminated. به جو لي سينيو مقبل نحكي عليهم. الكوموند اللي نستعملوها في البارتي هذيا سي لا كوموند kill. kill permet c'est une commande qui permet d'envoyer un signal à un processus. كيفاش نستعملوها ساعة باش نعرفوا الليسته نتاع لي سينيو سي كيل موان ال. تكتبوا كيل موان ال لوبسيون موان ال كيما هنا هاي مكتوبة لهوني يعطيك الليستة كاملة متاع لي سينيو. راكم كل واحد عنده اسمه ونومرو من 1 حتى ل 64. احنا اللي باش نستعملوهم برشا اللي باش نجربوهم بلوتو حتى في تي بي واللي نستعملوهم برشا. دونك سي وما كنتش سونسي تعرفوهم الكل زادا كيف سي 50 نومرو 18 6 ستوب نومرو 19 6 كيل نومرو 9 وفما ال 15 وين ال 15 سيكتور. دونك جوست نعطيكم كيفاش الساعة للسنتاكس ومن بعد نرجع. كيل باش نبعث ان سينيال كيل موان سينيال ومن بعد البروسيسوس ولا الجوب اللي تحب تبعث له السينيال. السينيال نجمو نحطوه سو فورم دو نيميرو ولا اسم كو سو سوا تحط اسمه كيما هوني 50 ولا نومرو. بالنسبة للجوب ولا البروسيسوس دونك عندنا البروسيسوس تحط البي اي دي والجوب سي بورسون نيميرو كيما عملنا لهوني كيل بورسون 3. باهي بالنسبة للبروسيسوس تحطوا لو بي اي دي. تقولي كيفاش باش نعرف؟ يا باش تعمل بي اس كيما قبيليكا باسكو تعطيك الليسته كاملة نتاع البروسيسوس. سينو عندنا لا كوموند بي غريب موان ال كومون مثلا اسمها ديك جي اديت بي غريب موان ال جي اديت انتري تعطيك شنو هو النومرو بالضبط نتاع الكوموند هذيك. به par défaut إذا كان on ne spécifie pas un signal معناها كيل نحطو tout le process وإلا الجوب اللي باش نبعث السينيال. par défaut c'est le signal secteur 15. Alors هنا exemple juste باش نفهمو x eyes lancé en tâche de fond jobs donc عندنا x eyes on a vérifié kill -19% 1 نرجع لل -19 اللي هي 6 stop. دونك والا باش نوريكم اللي يمشي بالنيميرو والا باسم السينيال. دونك كيل ستوب كيل موان 6 ستوب لو بي اي دي. باهي اذا كان ما نحطوش ان سينيال حتى شيء جوست البروسيسوس ولا الجوب سا سيكتور والنومرو نتاعو 15. باهي الفرق ما بين السيكتور والسيكيل هما زوز ils vont terminer le processus. كان عندنا un processus نبعث له انا secteur il sera terminated باش نوقف l'exécution نتاعو. الكيل كيف il va terminer un processus. اما الفرق اللي بيناتهم c'est quoi؟ الترم c'est pour terminer un processus correctement. اش معناها correctement؟ معناها كان عنده دي دوني ينظفهم كان ثم بدل حاجه الاخر ايتا وصل لها elle sera enregistrée مثلا قاعد يبدل في فيشي donc il sera enregistré les dernières modifications et les données كيف اللي استعمل فيهم البي اللي استعمل فيها تنضاف.
باغ كونطخ السكيل ما نستعملوهيش. علاش هي باغ ديفو ديجا سي سيكتور، اذا كان تحطوا السينيال سي سيكتور خاطر elle termine correctement le processus. باغ كونطخ السكيل ما نستعملوهيش ديما. علاش؟ على خاطر ما تكملش كوريكتومون لو بروسيسوس. معناها اش معناها؟ نعطيكم اكزامبل. ساعات تحلوا ان دوكيومون وورد وتكتبوا حاجات ما عملتوش كنترول اس، مي ساعات تبلانتا تصير. نعملوا احنا كنترول الت سوبريم باش تجينا اكل ليست نتاع الجيستيونير دو تاش، باش نمشي للوورد باش نفورسيه. معناها جو في فورسي فوالا سي كول كانك تفورسي فيه خاطر تبلانتا. دونك نستعملوه جوست في دي زيتا او ليتا نتاع البروسيس لو بروسيسوس الي جولي تبلانتا، ما عنديش حتى حل. معناها وقت اللي انا فقدت سايي الامل، ما عادش عندي حتى حل باش نكملو كوريكتومون، دونك سا سرا سيكي. معناها كان عندك موديفيكاسيون مثلا في الفيشي نتاعك باش تخسرها، سي نورمال. حنا بينا كي نعملو كنترول الت سوبريم ونكملو ان بروسيسوس ترجع للفيشي تلقى لي زونجسترومون نتاعك الكل الاخر موديفيكاسيون كي نون با ايتي انغوجستري مشاو على رواحهم. دونك هذاك الفرق ما بين السكيل والسيكتور. بالنسبه للستوب والكونت تابعين بعضهم. علاش؟ ستوب سي انتيرومبر، مش نوقفوا جمله. انتيرومبر ليكزيكسيون نجم نرجع له ليكزيكسيون تاعو بالكونت كونتينيو. التيرم والكيل ما عادش نجم نرجع من بعد، سايي انا جي تيرميني لو بروسيسوس. ستوب سي جوست دو انتيرومبر وتنجم ترجع ا تو مومون ليكزيكسيون نتاع البروسيسوس نتاعك بالكونتينيو. دونك هذوما الاربعه لي بلوز اوتيليزي وكل واحد فيهم شنو يصلح. هذوما بالنسبه للانفوا دو سينيو. بالنسبه للنايس تو valeur de nice. Les processus tournent avec une priorité. Déjà كنرجعوا لهنا اللي شفناه قبيليكا، فما هاي colonne PRI priority وبعدها ثم ال NE c'est nice. En fait هما مربوطين ببعضهم. كي نبدلوا النايس نبدلوا البريوريتي. On n'agit pas directement على البريوريتي، on agit على الفالور نتاع النايس باش نجموا باش تتبدل بعدها ثم ان algorithme qui calcule la priorité selon que valeur de nice اللي عطيناها. Donc, un processus plus prioritaire aura tendance à avoir plus souvent les ressources du système pour arriver le plus vite possible au terme de son exécution. نعرفوا احنا في السيستم ثم des processus qui sont plus prioritaires par rapport à d'autres processus. Ben, هنا باش نفهموا le contexte انا ديما نعطيها القمارة هذه. en fait nice c'est quoi? Nice بالانجلي c'est gentil, une personne gentille. Donc هنا النايس حتى كي ترجموها بالفرنسي يكتبوا جونتييس دو بروسيسوس. باهي كي نقولوا احنا خاطر عكس بعضهم هما، كي نقولوا اون بيرسون جونتي حتى في الدنيا عبد يقولك العبد هذاك جونتي. بون هو نورمالمون ما يصيرش هكا، مالا غالب الدنيا هكا. كي يبدا عبد جونتي ومسيمح جينيرالمون العباد هكا مش ما يعرفوش لي ليميت، ما يبداو طامعين فيه. معناها يقولك فلان حتى كي نعمل معك الحاجه تو يسامحني. باغ كونطخ كي يبدا عبد واقف على حقه ني با جونتي، مش واقف على حقه معناه ني با جونتي، مي ما يسلمش بسهوله ولا يشد يكبش في الحاجه. دونك اني با جونتي، دونك العباد الكل تبدا تتفادى فيه يخليوه. دونك سا سرا بلو بريوريتير. دونك يبدا النايس لي فالور دو نايس نتاعنا ça déjà نقول لكم منين فاري. دونك الانترفال نتاعنا لي فالور دو نايس فاري من -20 حتى ل 19. من -20 سي لو موان جونتي. اش قلنا احنا على الموان جونتي؟ دونك العباد تتفاداه يخليولو لي ريسورس، يخليولو البلايص، يخليولو كذا. دونك سي لو بلو بريوريتير. شفتوا عكس بعضهم، موان جونتي بلو بريوريتير. كي نمشيو نطلعوا موان 20 موان 19 نطلعوا 0 1 كسيتيرا حتى ل 19 نقولوا سي لو بلو جونتي. معناها ينجم يسلم شويه في حقه ولا يعطي حاجته ولا اللي هو. دونك سي لو موان بريوريتير. دونك بلو جونتي موان بريوريتير. خذوها دون سو سونس باش تنجموا تفهموها. بالنسبه للي فالور نيجاتيف نتاع النايس اللي هما موان 20 حتى كش موان 1، لي فالور نيجاتيف ne peuvent pas être utilisées que par l'utilisateur root. et c'est logique خاطر كي باش نصايبوا احنا لي فالور نيجاتيف لسامبل utilisateur اش معناها باش يعطي اكثر بريوريتي. كل واحد باش يعطي دي فالور دو نايس نيجاتيف pour que les processus نتاعو soient plus prioritaires. دونك ما يساعدش. دونك هنا لي فالور نيجاتيف يعطيهم l'administrateur. دونك هذه شنيا النايس وشنيا الريلاسيون تاعها بالبريوريتي. دونك lancer une commande avec une priorité. ثما دو كوموند في البارتي هذه، عندنا النايس والري نايس. بالنسبه للنايس je vais lancer une commande avec une priorité. معناها انا ديجا فما اون كوموند ماهيش ملانسيه، مازال ما عندهاش ان بي اي دي باش نلانسيها توا.
mais avec une valeur de nice. نحب نعطيها n. Donc جي نكتب nice moins n الفالور اللي نحب عليها نتاع nice اللي قلنا ما بين moins 20 و 19 كان يروت ومن 0 ل 19 كان يسامبل utilisateur خاطر السامبل utilisateur ما عندوش الحق في لي فالور نيجاتيف. ومن بعد الكوموند اللي باش لانسيها ما نجمش نحط بي اي دي هوني، نجم نحط كان اسم الكوموند خاطر اصلا هي مش متلانسيه، مازلت ما لانسيتهاش، مازال ما عنديش بي اي دي. شوفوا اكزامبل nice moins n 19 PS moins L pipe grep PS. دونك الكوموند اللي باش نلانسيها هي PS moins L grep PS. لانسيتها باش بال 19. دونك نشوفوا هنا كولون بريوريتي 99. احنا نحكموا في النايس وهو عنده الغوريثم يحسب بيه البريوريتي. دونك عندي عطينا فالور 19 عطاني بريوريتي 99. عاودت لانسيت الكوموند PS moins L pipe grep PS بنايس moins 20. دونك عطاني بريوريتي 60. هنا الفالور نتاعنا اللي عطيناها موان 20. سي نورمال بريوريتي كانت اصغر، علاش؟ موان 20 قلنا سي موان جونتي، معناها بلو بريوريتير بارابور ل 19. كي نقولوا بلو بريوريتير معناها الفالور باش تكون اصغر. شفتوا هنا 60 هنا 99. كيف هنا باش تنجموا زاده كيف تشدوها في مخاخكم. كي نقولوا احنا في الصف شادين صف في جيشي، شكون البلو بريوريتير علينا؟ كيما في الفيل first in first out. شكون البلو بريوريتير؟ هو اللي الاول والا اللي في الغون 60 هو البلو بريوريتير علي بلاصتو نمرو 99. دونك سي نورمال باش تلقاو هنا 60 كانوا النظام نتاعهم في الصف، معناها 60 باش يتسربع قبل ال 99. كيف كنتبعوا اللوجيك تلقاوها بالضبط. دونك بلس 9 هنا سي لا فالور دو نايس، موان 9 بريوريتي لهنا سي 89 و 70، وتلقاها سي لوجيك حسب لي فالور دو نايس. معناها إذا مثلا بلس 9 باش يكون بلو بريوريتير على 19 مي موان بريوريتير على 20. معناها البريوريتي باش تلقاها ما بين 99 و 60. ديجا هكا هنا سي 89. دونك سي دون سيت لوجيك لا. إذا كان أنا لانسيت اون كوموند ديجا ونحب توا نبدل لها النايس نتاعها وقت ليكزيكسيون، دونك سي لا كوموند رينايس. دونك هذيا باش نلانسي اون كوموند افيك اون بريوريتي، هذيا جو في موديفي لا فالور نتاع النايس دان بروسيسوس اون كور ديكزيكسيون، بيسكو هو الى البروسيسوس اللي اون كور ديكزيكسيون دونك عنده بي اي دي، مش كيما هوني حطيت لا كوموند ني حد نحطو البي اي دي. دونك رينايس الفالور الجديده اللي تحب عليها بي اي دي. دونك هنا باش نجمو تجربوها لازمكم خاطر اش قلنا هنا بروسيسوس اون كور ديكزيكسيون، لازمكم كوموند اللي تشد الوقت، معناها باش تنجم تبدل لها مش انستونتاني ليكزيكسيون تاعها، لازم تكون اون كور ديكزيكسيون باش نجم نبدل لها النايس. دونك هنا جي ديت باسكو كي تحلو يقعد محلول، دونك جي ديت اون تاج دو فون بي اس موان ال غريب جي ديت. شعلنا هنا عندنا 81 هي البريوريتي و 1 هو النايس. دونك عملنا رينايس 5 موان بي لو بي اي دي 7804 هو البي اي دي هاو هذايا. دونك موان بي 7804. دونك اول بريوريتي 7804 بروسيس اي دي، اول بريوريتي 1 كانت 1 نيو بريوريتي 5 خاطر انا بدلتها 5. ليكزامبل الثاني على نفس البروسيسوس من الخمسه رديتها موان 3 رينايس موان 3. دونك قال لي اول بريوريتي 5 نيو بريوريتي موان 3. دونك هذوما لي بروسيسوس. عندنا 3 بارتي ابار الاولانيه اللي هي غابيل اللي انا بالنسبه ليا انا تشدوه بون تيب دي بروسيسوس دون دي باش تفهموا الفرق اللي بيناتهم. مي هذا لي زاتريبيو دي بروسيسوس لي زيتا تعرفوهم. من هنا عندنا جيستيون فيها دو كوموند بي اس و توب، واحده تعطيك انفورماسيون على البروسيسوس وهذه انفورماسيون على البروسيس اون طون ريال، وزيد فما بوسيبيليتي باللي لتر هذوما باش بور انتراجير بور اكزيكوتي دي كوموند على لي بروسيسوس. دونك هنا كي فهمنا نرجعو انفويي ان سينيال، شفنا الكيلش تستحق السينيال والبروسيس. دونك كي تعملوا بوتي كاي يقعد يستنى فيكم باش تعطيو البي، هو يجيك ان بتي ميساج من الفوق يقول لك من الله نسيت شكون الاول، يقول لك اعطيني البي دي نتاع البروسيس وبعد السينيال، ولا العكس السينيال وبعد البروسيسوس. الاخ كيف الاخ شنو تستحق البروسيسوس والفالور جديده نتاع النايس. دونك كيف عندنا جوبس اللي هما مونتاج دو فون. بالنسبه للسينيو عندنا كوموند واحده لا كوموند كيل، عندها دي اوبسيون كيل موان ال باش نشوف لي سينيو، كيل موان سينيال بالاسم ولا بالنيميرو بروسيس ولا جوب. عندنا النايس فيها النايس والرينايس والفرق والريلاسيون ما بين النايس والبريوريتي. كهو نورمالمون هذه لا بارتي بروسيسوس ماهيش صعيبه لا بارتي بروسيسوس. باهي تي بي
P6 فيه 2 exercices. راح نشوفوا l'exercice 1. Quel est le processus qui utilise le plus de mémoire? باللي شفناه في الكور كيفاش نجم نعرف انه اكثر بروسيسوس يستعمل ميموار. تنسي الكوموند توب وتنزل على الام. فوالا ننسيو التوب ننزلو على الام ماجوسكول يرتبهم لي هو من اللي تستعمل اكثر ميموار للي اقل. دونك وقتها تاخو اول بروسيسوس في الافيشي. Est-ce que tous les processus ont un processus par an? الكل كان الإنيت. فوالا الكل كان الانيت قلنا هو سي الغسيل نتاع العبر نتاعنا. Qu'arrive-t-il si un processus enfant perd son parent? دي قلتها انا oralement. الإنيت يولي L'init يولي le parent. Voilà. Quelle est la commande qui permet, juste un rappel, quelle est la commande qui permet d'envoyer un signal à un processus? C'est la commande kill, moins numéro au nom du signal, en bas PID. En utilisant nice ou linice, peut-on attribuer tout le temps au processeur à un processus donné? معناها نجي نبدل النايس واللينايس نحطها moins 20. C'est le moins gentil, معناها c'est le plus prioritaire. نساو en utilisant nice ou linice. ينجم هو processus في السيستم ياخو tout le temps processeur. Peut-être ضيع comme en utilisant nice ou linice حتى d'une manière générale في السيستم d'exploitation. Est-ce que نجم ليه علاش ليه؟ على خاطر فما اوردونونسمون دي بروسيسوس Voilà. وكل ما حبش تعطي على وقت خاطر السيستم نتاعنا سي مولتي تاش. اذا كان بروسيسور حتى وكان باش تحطوا موان 20 الفالور دو نايس معناها هو ينجم يكون بلو بريوريتير ياخذ اكثر وقت صحيح ما ينجمش ياخذ الوقت الكل سينو وقتها نرجعوا للسيستم القدم للسيستم ديكسبلوطاسيون القدم اللي هما مونوتاش. السيستم نتاعنا سي مولتي تاش دونك امبوسيبل تعطي اكثر مي با تو لو طون. afficher les threads des processus de l'utilisateur courant. Donc هنا باش نوريكم l'imprime écran كيف انا ماكتش لي زوبسيون الكل نتاع البي اس. فما اوبسيون موان او وتحطوا نو يوزر باش يعطيك خاطر هي من غير ما نعملوا سبيسيفيكاسيون تاع l'utilisateur يعطيك لي بروسيسوس اكتيف نتاع تو لي utilisateurs. تحب ان سول utilisateur sera moins e le nom de l'utilisateur donc ou les options donc F اللي كنعرفوها نتاع l'affichage شنو لي كولون اللي حاجتنا بهم مي كي نزيد عليها ال ماجوسكول دونك يزيدني لي كولون هذوما ان ال دبليو بي و ال دبليو بي لي لايت ويت بروسيس اللي حكيت عليهم في اول ديابو لي بروسيسوس ليجي. دونك وقتها يتزادوا لي دو كولون هذوما اللي هما مثلا عندنا البروسيسوس هذايا يوزر بين جنوم هذايا متعاود 6 مرات 1 2 3 4 5 6 ديجا شفتوا هنا نمبر اوف لايت ويت معناها البروسيسوس هذايا تحت منه سي لايت 6 سي لايت ويت بروسيس ديجا متعاود 6 مرات وعندنا النومبر 6 وهذوما البي اي دي نتاعهم دونك عنده 6 الاولاني البي اي دي نتاعو 2463 2464 اكسيتيرا. شفتوا البي اي دي ما تبدلتش هي بيدها 2463 وهذوما دونك les PID نتاع les processus légers. NLWP c'est égal à 6 donc 6 lignes pour chaque thread.
هنا كيف فما une autre option للبي اس اللي هي فما اللي شفناهم في الكور وهما الجدد في التي بي. دونك سي l'option C c'est pour afficher la colonne CLS اللي هي l'ordonnanceur كانت تحكي عليه مادموزيل توا. دونك تلقاو تي اس مثلا سي تايم شير. انت ولا الالغوريثم نتاع l'ordonnanceur به فما اون كوموند كيل اول زاد هذه كيل اول. احنا الكيل شقولنا الكيل تاخذ سينيال ومن بعد تحط لها البي اي دي. شفنا قبيليك باش تعرف البي اي دي كيما تعمل بي اس وتفركس على الكوموند نتاعك كيما تعمل بي غريب وتحط اسم الكوموند اكسيتيرا. الكيل اول جات نحات الحكايه هذيا ما نستعملوش بي اي دي نستعملو نو. بون فيها افونتاج وفيها انكونفينيون. كي باش تكتب الاسم سي دو ماني كيما قلت قبيليك انا مش كيما نحط اسم ماشي كيما نحط الريسيبي نحفظوا احنا اسامي اكثر من نحفظوا نوامر. Donc permet d'indiquer de manière plus conviviale أسهل علينا le nom du programme خير من PID au lieu de son PID. Sauf que الكيل all بيسك عطيتها اسم وهنا مثلا نقول بعثت للإكس آيز كيما قبيك أنا عندي 3 إكس آيز محلولين. دونك تبعث سينيال للكل للإكس آيز الكل. دونك هذيك نستعملوها كي جينيرالمون كي بدا عندنا معناها اون سول كوموند لونسي عندها معناها ما عنديش اون كوموند عندها نفس الاسم اي لونسي بلوزيغ فوا. سينو كيل اول ديجا باش تبعث السينيال اللي انت حطيته لها لي كوموند اللي عندهم نفس الاسم الكل. والا tu es sûr que تحب تسكر les X eyes الكل ولا. donc نستعملوها mais avec prudence. donc il all envoie un signal à tous les processus en train d'exécution. donc وكيف c'est le même principe que الكيل نتاع قبيليكا تنجم تبعث بها اي سينيال في الليسته هذيك اللي شفناها سواء بالنمرو ولا باسم السينيال et par défaut c'est secteur. c'est le même principe كي بركة تمشي بالاسامي وهاني قلت لكم شنو البوان شنو لافونتاج نتاعها وشنو الانكونفينيون. دونك هني واحد يستعملها selon le besoin نتاعو. هذايا ساهل دونك ما في حتى شيء جست باش تجربوا بالديتاي هكا حطيت لكم باش تجربوا الستوب والكونتينيو اللي حكيت عليهم قبيليكا كيفاش on va interrompre un processus ومن بعد نرجعوه للاكزيكوشن. الكيل اول جربتها هنا اللي كنت نحكي فيه. دونك كيفاش كيل اول سكرتهم هكا تيرمينيتد على الكل الكلهم خاطر حنا قلنا اكس ايز دونك الاكس ايز الكلهم يتسكروا. دونك هذوما هما دونك هذا هو التي بي ما فيش حاجه ياسر صعيبه. دونك جوست حاجات باش نعم مادام بربي في الكيستيون 6 نتاع افيشي لي ثريت جوست لقيت على الانترنت فازه ما نعرفش كان صحيحه ولا لا توب موان غران تاش صحيح. شوف قلت في الكيستيون الاولانيه قلت كل لو بروسيسوس كي تيليز لو بلوس دو ميموار. قلت اعطيني سوليوشن باللي شفت في الكور معناها ما فماش كان السوليوشن هذيك داكور باللي شفناه في الكور باللي تعرفوه باش تتصرف هي سيت بوسيبيليتي. لا مش معناها راهي هذه هي الحاجه الوحيده داكور نجم تكون حاجه اخرى كيما شفنا حتى في قبل معناها الكات موان تنجم تعوض كوموند اخرى. دونك ديما فما بليزيور بوسيبيليتي بور فير لي شوز فما بليزيور اوبسيون ولا بليزيور كوموند ولا اللي هو داكور واضح. مش معناها هذوما لي سوليوشن الوحيدين جوست خاطر احنا شفنا البي اس فما التوب كيف فيها اوبسيون اخرى ما نعرفهاش سمعتها من عندك ما نعرفش لي اوبسيون الكل داكور وانتوما بيدكم فو نيت با سونسي باش تعرفوهم الكل وباش تعديو السيرتيف وهاني معدي السيرتيف ومش معناها راك باش تعرف كل شيء. تعرف هما ديجا يعطيك هو ال بي اي يعطيك شنو هما لي كوموند اللي لازمك تعرفهم واصلا هو ما يسالكش برشا على لي زوبسيون خاطر سي با لوبجيكتيف مش جاي باش يعجزك. هو لازمك انت اورديناتور ولا ديسك دور في مخك باش تحفظ الدنيا الكل سي امبوسيبل. يعطيك حاجات اللي باش نجم تجاوب عليهم. واضح داكور كهو. بالنسبه لليوم هذا هو لوبجيكتيف نتاعي سي لي بروسيسوس. كالعاده نبعث لكم الشابتر 4 و تي بي 6 ومع الكوريكسيون. سي بون واضح. وي ميرسي مدام. normalement c'est bon. يعطيكم الصحة.
ميرسي مدام À شهية la طيبة semaine prochaine, Merci, madame. Inch'Allah. Soyez taïba. Salam. طيبة